أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وإذا مرضت فهو يشفين. قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وحفظناها من كل شيطان رجيم. وجعلنا السماء سقفا محفوظا. إن ربي على كل شيء حفيظ. له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله. إن بطش ربك لشديد. إنه هو يبدئ ويعيد. وهو الغفور الودود. ذو العرش المجيد. فعال لما يريد. هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود. بل الذين كفروا في تكذيب. والله من ورائهم محيط. بل قرآن مجيد في لوح محفوظ. ولكل وجهة هو موليها. فاستبقوا الخيرات. أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا. يأتي بكم الله جميعا. يأتي بكم الله جميعا. إن الله على كل شيء وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا. قالوا أنطقنا الله. قالوا أنطقنا الله. أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء. أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء. وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون. إنه من سليمان.
إنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي ألا تعلوا علي ألا تعلوا علي ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين إنه من سليمان إنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي ألا تعلوا علي ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين وقالوا لجنودهم لم شهدتم علينا قالوا أنطقنا الله قالوا اللهم أبطل حرنا اللهم أخرج حرنا
الناس على ما آتاهم الله على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما اللهم أبطل حسدا على الدين وقوة الإيمان اللهم أبطل حسدا على الدين وقوة الإيمان اللهم أبطل حسدا على الدين وقوة الإيمان اللهم أبطل حسدا على الاستقامة والالتزام اللهم أبطل حسدا على الدين وقوة الإيمان اللهم أبطل حسدا على الدين وقوة الإيمان اللهم أبطل حسدا على الاستقامة والالتزام اللهم أبطل حسدا على الصلاة والصيام اللهم أبطل حسدا على قراءة القرآن اللهم أبطل أثر كل عين حاسدة حاسدة تتمنى زوال النعم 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 اللهم أبطل حرها اللهم أطفئ حرها اللهم أخرج حرها اللهم أزل أذاها وضررها وشرها اللهم أخرج حر كل عين اللهم أبرد حر كل عين اللهم أطفئ حر كل عين اللهم أزل الأذى وضرر وضر كل عين اللهم أخرج حر كل عين اللهم أبرد حر كل عين اللهم أخرج حر كل عين اللهم أزل الأذى وضرر وضر كل عين اللهم أخرج حرها اللهم أبرد حرها اللهم أطفئ حرها اللهم أزل الأذى وضررها وشرها اللهم أخرج حرها اللهم أبرد حرها اللهم أطفئ حرها اللهم أزل أذاها وضررها وضرها وشرها أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه وكفى بجهنم سعيرا بسم الله كل عين غادر
عين فاجرة تبطل كل عين فاسقة تبطل كل عين حارة تبطل كل عين قوية تبطل كل عين تمنت زوال النعم تمنت زوال النعم وجلبت التعاسة والشقاء والنقم تبطل كل عين تبطل كل عين غادرة تبطل كل عين فاجرة تبطل كل عين فاسقة تبطل كل عين حارة تبطل كل عين قوية اللهم اطفى حرها اللهم ابرد حرها اللهم بطل اثر كل عين اللهم اخرج اثر كل عين اللهم اطفى اثر كل عين زل ذا وضر كل عين اللهم بطل حر كل عين وأخرج حر كل عين وأزل ذا وضر كل عين اللهم اطفئ حرها وأبرد حرها وأزل ذا وضرها وشرها حسدا صار على المحبة بين الأزواج اللهم بطل أثر كل حسد صار على المودة بين الأزواج اللهم بطل أثر كل حسد صار على الألفة بين الأزواج اللهم بطل أثر كل حسد صار على المودة بين الأزواج اللهم اطفئ حرها وأبرد حرها وأزل أذاها وضررها وشرها بسم الله تبطر كل عين بسم الله تبطر كل عين بسم الله تخرج كل عين بسم الله تطفأ كل عين بسم الله تبطل كل عين بسم الله تخرج كل عين تزول كل عين حارة عين قوية عين نظرت وما قالت ما شاء الله عين نظرت وما قالت تبارك الله عين نظرت وما قالت ما شاء الله نظرت وما قالت تبارك الله نظرت وما قالت ما شاء الله اللهم اخرج حرها اللهم ابرد حرها اللهم زل أذاها وضررها وضرها وشرها أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله على ما آتاهم الله من فضله على ما آتاهم الله الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما اللهم بطل عين الإنس والجان اللهم اخرج عين الإنس والجان اللهم بطل عين الإنس والجان اللهم اطفئ عين الإنس والجان اللهم زل ذا وضر وضر
أعين الإنس والجان. اللهم أبق الأثر كل عين قديم، اللهم أقضي أثر كل عين قديم، اللهم أخرج حرها، اللهم أبرد حرها، اللهم أزل أذاها وضررها وشرها. تطل كل عين، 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 تطل كل عين. اللهم ابرد حرها عين، اللهم اطفئ حرها عين، اللهم ازل اذاها وضررها وشرها عين، اللهم ابطل حرها عين، اللهم اخرج حرها عين، اللهم ازل اذاها وضررها وشرها. بسم الله تبصر كل عين حاسدة من الإنس والجان على الدين وقوة الإيمان. تبطل كل عين حاسدة من الإنس والجان على الدين وقوة الإيمان، على الاستقامة والالتزام، على الاستقامة والالتزام، على الدين وقوة الإيمان، على الاستقامة والالتزام. اللهم أبطل حسدا على الدين وقوة الإيمان، على الاستقامة والالتزام. اللهم أبطل حسدا على الدين وقوة الإيمان، على الاستقامة والالتزام. اللهم أبطل أثر كل عين حاسدة أصابت على صلاح الأبناء، أصابت على صلاح الأبناء، صابت على أدب الأبناء، صابت على علم الأبناء، صابت على فهم الأبناء. تبطر كل عين، اللهم أخرج حرها، اللهم أبرد حرها، اللهم أطفئ حرها، اللهم أزل أذانا وضررنا وشرها عين. بسم الله الواحد الأحد تخرج كل عين من الإنس والجان، تخرج كل عين من الإنس والجان، تطفأ كل عين من الإنس والجان، تطفأ كل عين من الإنس والجان، تزول كل عين من الإنس والجان، تخرج كل عين من الإنس والجان، من الإنس والجان. اللهم أخرج حرها، أبرد حرها، أطفئ حرها، أزل أذاها وضررها وضرها وشرها. اللهم أطفئ حرها وأبرد حرها وأخرج حرها وأزل أذاها وضررها وضرها وشرها. اللهم أبطل حر كل لعاين، اللهم أخرج حر كل لعاين، اللهم أطفئ حر كل لعاين، اللهم أزل أذى وضرر ضر كل لعاين. بسم الله الواحد الأحد تخرج حرارة العين والحسد من الروح والبدن والعظام والمفاصل والجسد، من الدم والعروق والجسد، من الأيدي والأرجل والجسد. تخرج حرارة العين والحسد في كل موضع في الجسد، في كل مكان في الجسد، من الأيدي والأرجل والجسد. تخرج كل عين حارة.
أذاها وضررها وشرها. اللهم ابطل أثر كل عين أصابت على المحبة بين الأزواج. اللهم ابطل أثر كل عين أصابت على المودة بين الأزواج. اللهم ابطل أثر الألفة بين الأزواج على طيب المعشر والعشرة بين الأزواج. على طيب المعشر والعشرة الأذى وضررها وشرها. اللهم اطفئ حرها وابرد حرها واخرج حرها وأزل أذاها وضررها وشرها. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله؟ فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. وكفى بجهنم سعيرا. زاغت عنهم الأبصار فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وحفظناها من كل شيطان رجيم. وحفظناها من كل شيطان رجيم. بسم الله تخرج حرارة العين والحسد من القلب والعقل والمخ والأفكار والجسد. تخرج حرارة العين والحسد من الرزق والمال. تخرج حرارة العين والحسد أصابة الأبناء. تخرج حرارة العين والحسد نظرت وما ذكرت. نظرت وما بركت وما كبرت وما قالت ما شاء الله وما قالت تبارك الله وما ذكرت وما بركت وما كبرت. اللهم اخرج حرها. اللهم ابرد حرها. اللهم ازل اذاها وضررها وشرها. اللهم اطفئ حرها. اللهم ابرد حرها وازل اذاها وضررها وضرها وشرها. لا تدركه الابصار وهو يدرك الابصار وهو اللطيف الخبير. لا اله الا الله والله اكبر كبيرا والحمد لله كثيرا بكره واصيلا. وبسم الله وبسم الله تخرج حرارة العين والحسد تقوت بها حي. تقوت بها حي. اشتغلت بها حي. خدمت بها حي. دست بها حي. اشتغلت بها حي. عمرت بها حي. سكنت بها حي. دخلت بها حي. بها حي. دخلت بها حي. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. كل عين تقوت بها حية. اشتغلت
بها حي خدمتها حي نخدمها حي عليها حي سكنت بها حي تسمع وترى حي تنس تتوارى حي تستخفي تتوارى حي تختبئ تتوارى حي تسمع وترى حي اللهم عليك بكل حي اللهم اهلك كل حي اللهم دمر كل حي اللهم احرق كل حي اللهم عليك بكل حي اللهم اهلك كل حي اللهم احرق كل حي اللهم اهلك كل حي اللهم دمر كل حي اللهم عذب كل حي اللهم اهلك كل حي اللهم احرق كل حي اللهم عليك بكل حي اللهم ابطل حر كل عين خدمتها اخرج حر كل عين خدمتها ابطل حر كل عين خدمتها خدمتها تخرج كل عين غادرة تخرج كل عين فاجرة تخرج كل عين فاسق تخرج كل عين حارة قوية تخرج كل عين حارة عظيمة تخرج كل عين حارة قدية تخرج كل عين حارة تراكمت تعاظمت تضاقمت اللهم اخرج حرها وابرد حرها وازل لذاها وضررها وشرها لا تدركهم الابصار وهو يدرك الابصار وهو اللطيف الخبير لا تدركه الابصار وهو يدرك الابصار وهو اللطيف الخبير ام زاغت عنهم الابصار فارجع البصر هل ترى منهم فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب اليك البصر خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وحفظناها من كل شيطان رجيم لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا لا إله إلا الله وبأمر الله تحل كل عقدة وبأمر الله تفك كل عقدة وبأمر الله تدمر كل عقدة وبأمر الله تفجر كل عقدة تدمر كل عقدة تكسر كل عقدة تحطم كل عقدة تفجر كل عقدة تكسر كل عقدة تدمر كل عقدة تحطم كل عقدة تفجر كل عقدة تدمر كل عقدة تكسر كل عقدة تحطم كل عقدة تفجر كل عقدة تكسر كل عقدة اللهم حط كل العقد الله
اللهم دم كل العقاد، في الرأس عقاد، في العقل عقاد، في المخ عقاد، في الدماغ عقاد، تحل العقاد كلها، تفجر العقاد كلها، تدمر العقاد كلها، تكسر العقد كلها، تدمر العقد كلها، تحطم العقد كلها، بسم الله، تحطم العقد كلها، تفجر العقد كلها، تدمر العقد كلها، تفجر العقد كلها، تحطم العقد كلها، تفجر العقد كلها، تكسر العقد كلها، تحطم العقد كلها، اللهم فجر أثرها، اللهم دمر أثرها، اللهم اكسر أثرها، اللهم دمر أثرها، فجر أثرها، وحطم أثرها، ودك أثرها، اللهم لا تبقي لها أثرا، اللهم لا تبقي لها أثرا، اللهم لا تبقي لها أثرا، اللهم دمر كل عقدة أينما كانت وكيفما كانت، اللهم دك كل عقدة أينما كانت وكيفما كانت، اللهم اكسر كل عقدة أينما كانت وكيفما كانت، اللهم حطم كل عقدة أينما كانت وكيفما كانت، اللهم اكسر كل عقدة أينما كانت وكيفما كانت، اللهم دك كل عقدة أينما كانت وكيفما كانت، اللهم اكسر كل عقدة أينما انتست وكانت، اللهم لا تبقي لها أثرا، اللهم لا تبقي لها أثرا، اللهم لا تبقي لها أثرا، ما شاء الله ما شاء الله في كل شيء، ما شاء الله في الرزق، ما شاء الله في المال، ما شاء الله في الزواج، ما شاء الله في الصحة، ما شاء الله في الجمال، ما شاء الله في الدين، ما شاء الله في كل شيء، ما شاء الله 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 ما شاء حسبنا الله ونعم الوكيل، وربنا نعم المولى ونعم النصير، لا إله إلا أنت، عز جارك وجل ثناؤك وعظم مجدك، ولا إله غيرك، ولا إله غيرك، ولا رب سواك، اللهم يا سامع الصوت، يا سابق الفوت، يا مجيب دعوة المضطرين، يا منجي الهالكين، يا إله الأولين والآخرين، اشف اللهم يا رب مرضانا ومرضى
المسلمين عاف مبتلانا يا رب العالمين. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم يشفيك شفاء لا يغادر سقما ولا ابتداء ولا ضرا ولا ضررا ولا عينا ولا سحرا ولا حسدا ولا ألما. اللهم باعد بيننا وبين كل حاسد وحاسدة وهائن وعائنة وساحر وساحره ساحر وساحره بعد السماوات والأرضين يا رب العالمين. اللهم احصي السحرة عددا وقتلهم بددا ولا تبق منهم يا رب على الأرض ولا في أجساد المسلمين والمسلمات أحدا. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم يشفيك شفاء لا يغادر سقما ولا ابتداء ولا ضرا ولا ضررا ولا عينا ولا سحرا ولا حسدا ولا ألما. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم يشفيكم شفاء لا يغادر سقما ولا ابتداء ولا ضرا ولا ضررا ولا عينا ولا سحرا ولا حسدا ولا ألما. ربي ما كان صبي فيك وحدك ما كان خطأ أو سهو أو زلم سيان في طريقة القراءة وكل كلام فنسيم الشيطان. الله ورسوله وبرار الله أعلى وأعلم والحمد لله رب العالمين. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم يشفيك شفاء لا يغادر سقما ولا ابتداء ولا ضرا ولا ضررا ولا عينا ولا سحرا ولا حسدا ولا ألما. ربي ما كان صبي فيك وحدك وما كان خطأ أو سهو أو زلم سيان في طريقة القراءة وكل كلام فبسم الشيطان. الله ورسوله وبرار الله أعلى وأعلم والحمد لله رب العالمين. عينك